هسه خوتهم دايم اللي يملك اكثر كل هلا. كانت الوادم نشامه، الطاح حملت عدله، واليوقع حست عيرونه. قبل ما توجد خيانه، والاخو حزام الظهر، عالطمع كلها تجدم والقطع بيهم كثار. شاهدت هذا وقتكم وريت ما شاف النظر، والما يملك ما يردونه. قبل لو شخص واحد طاح تلقى الديرة ملتية، هسه الاخو لا ينصاب خوته تفكر بديه. عشنا بالسلف خوان يحن قلب الاخو الخيه، وخوتكم ما تسوى نهيمه.